نضحك. انا نشفى كان جيري لويس يحضر هكذايا، هو مستر بين كان زايد à l'époque. مستر بين il avait واقيلا 3 ans ولا 4 ans، مانيش ثابت، mais على بالك كان يموت بالضحك، surtout كنت نحكي له واحد la blague تاع النورس هكذايا ونقلق تلاقى معاه. تعرف كنت قاتلهم بالضحك الا ما امنتونيش. مصطفى. الشيخ بيناتنا. نعم. هذه personnelle، زعما واحد مرتك غير تقول لك عوارض الحمل ولا تولي تحكم فيك، يقول لك ما تهضرش معاها، زعما راهي بالكرش، هي زعما هذه شواله هاو المراة كيما هاك. ما تمسخروش بينا يا جماعه، والله غير ما تمسخروش بينا. صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي، ما تمسخروش بينا. حنا الوقت تاع دوك والوقت تاع بكري ماشي كيف كيف. انا نشفى كانوا زمان نساء هكا يولدوا منا وتروح تلعب match cafouillage. نشفى انا يا جماعه، زمان كانت الحاجة قريده مع الحاجة بوماليه راهم عايشين. سقسوا عمي قويدر هو يقول لكم كانوا عايشين. تعرف les dribbles منا الحواتي، les petits points، les coups de ciseaux. ولا ما امنتونيش سمحوا لي الخاوه، انا عندي rendez-vous مع مصطفى، دوك نولي انا راح القهوة هنايا. واش؟ نسقسيك، شكون مصطفى؟ دوك نقول لك شكون مصطفى. ابو الشيخ، والله لا مستر بالشيخ، نسينا باش نسقسوا على محرز. هذاك نفختوه برك، ولا ما امنتونيش. سقسوا مصطفى. ها خويا فرنسا، ها خويا فرنسا، وين قعدوا؟ ها لكم ديرهم كي داير راه ولا surtout تاع المدرجات، هذوك الشيرات الشابات من يشوفوهم moustache تاع وحده تحسب روحها راجل، تحسب روحها تنقب. هاي طاشا قالوا لهم، قالوا لهم ما تلبسوش تريكو تاع الجزائر تامريت. انا واحد قلت له هاي والله ماني لابس تريكو تاع فرنسا، تفل عليا، طاني تريكو تاع باريس. هاي بصح انا قلعت له هشت له. Sweden, Wiesen, Wiechen, Sweden, Geven, Geven, Sweden, Geven, Tegen, Sweden, Wiesen, Wiesen, Sweden, Geven, Heinen, Sweden, Genen, Wiesen. خلاص هي. قولوا الحماطيش. هاي ما يسقسيك، هذا شكون هادو؟ هذا شكون قاعد جايبهم معاك هادو؟ يا خلاص سويريا، خلاص خلاص خلاص، ما تحرقناش. هادو من la Suède، راني نسقلت فيهم، راني سلبي في العقليه. شايف بوعبايه تبعت لي حتى لهنايا كاميرا هادي خطونا يا الدولة يا رحنا l'Europe تالبتونا، la Suède تالبت لو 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 غني ويو لو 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 لو. خلاص خلاص يا الحمار يو. يا بحينك والله لا لهم mise à jour تاع VPN. انا نقول لك انت ياك جيت راجل في فرنسا تفريمي بالعلام تاع الجزائر وتلبس تاع الجزائر، ما تلبس على البارسا. بلا وشنو هذا؟ مش تريكو تاع الجزائر يو. هذا تاع الجزائر، راك مقفل انت مسطول. شوف شوف امك شنو تقولها مسكينه، امك هذيك اللي قاعدة تصوم وحدها. اسكتوا اسنا دقيقة نهضر نسقسهم يو. ديدن سيخن نافيغي ولي portables يو ايا. شبيخن. ايا غني. Sweden, Geven, Geven, Sweden, Fichen, Fichen. اسمع تحكي لي يا العجوز، وري كاميرا يو يا العجوز، راني في فرنسا ما نوليش ما نرونديش ما نجيش يو لو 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 خطونا يو. تا والله ما تحشم. نقول لك حاجة، غادي مازال تجيبها في روحك، خاطر انت هادو ما يديروا لك والو، والله ما يديروا لك والو. هوليك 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 هوليك. Geven, Geven, Sweden, Geven, Geven, Sweden, Geven, Geven, Steven, Geven. خلاص يا الحمار يو، خلاص يا ديدن صاي وانت ورا ال portable deuxième يو. شيخ خيني ميخو شيخ. عايرك بامك والله، هذه بالله باكستانيه، عايرك بامك. صح واش قال لي ديدن؟ دقه دقه. وراك ميت لو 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 وروح نقول لك يا شيدن. Sweden, Geven, Geven. أوه. حدا القلميه وناس الزهو، امسخي عليكم وصحة فطوركم. على بالي قاعدين تستناو فينا. اليوم راح نزهيوكم ونرجعوكم للعادات والتقاليد وللعراس اللي كانوا يديروهم فوق السطح. قبل ما نشوفوا هذا العرس راح نوجه واحد التحية لواحد ال fan تاعنا اسمه بن عمارة مروان. كيما انت تحبنا احنا تاني نحبوك ونموتوا عليك. العام الجاي فوت ال sixième، نقولوا لك ان شاء الله يا ربي يوفقك. تاني كاينه حاجة، تروحوا le 23 جوان المسرح سيدي بالعباس باش تتفرجوا مسرحية التلفه. ايوه شوفوا معايا العرس. bye bye. ايش هو هذا؟ وزغرتي يا البوفه، زغرتي كيف فرحانة اللي كديتيها مقرمده، دغرتوها لها مسكين. هيا غفوا لينا، هيا غفوا لينا يا نزا، هيا لا رجال تسنى الماكلة اول هيا. كولي كولي كولي. فاتحة سمعتوه؟ بوعلام واعر اختي، يا خفوا. اختي وين خفي؟ جبتي لنا كروطه تقول تيبيا تاعي هذه راك قاعد طايبه، خضرة هذه لقطتيها؟ الله بلاك قلنا تجبنا لها جيب لنا كوكيت مينيت، وراهي الكوكيت مينيت نطيبوا في هذه القدرة تاع 54. كامل صح كامل في القضية يعني اخي عندكم كلش. وعندك كلشي، راكي طوماطيس خاصها شوية حشي شوية شوية الاخر زعفران. هيا خلاص شوفي فاتحة خفي اختي، وهاي عيني على اللحم راه محسوب. سراقة حنا. قسما بالله ندق روحي على هذه الهضرة، قسما بالله انا دقيت روحي. احنا خيان، هيا نروحوا. هيا نروح. هيا روحوا. هيا غير من حفلة النعجيله زواويه راهي داين عربون، رانا داين عربون. جا الراجل جا الراجل جا الراجل. هيا هيا اللي شفتك الملح، هيا هيا اسمعي، مالك اللي قاعد تشطح هي محينك نقول لك. ها كيفاش عرس بنتي ما شطحش؟ ما تشطحيش هي ولا العرس تاع اختك ولا تاع بنتك، هذا ماشي اختك. سامحوا لي انتم. ها هيا غاولي العرس هذا ولدكم. لا سلمك لا سلمك. هيا هيك. قول له خصنا الاخر ماس خوطي. طماطيس تاع الخوطي، طماطيس تاع الخوطي. اش ماطس؟ طماطيس هذه تاع الخوطي. طوماطيش، ما تجيبناش طوماطيس، طوماطيش يا خوتي. خلاص نلحقوا نقول له بوعلام. فتني غايبة كيما تفيسي، راكي حشيتيها لي في الطهارة هذيك النهار، فتني راكي تخلصي اكثر مني. اسكتي. اها. ياه ماما. انا امي انا. ماما نجي انا، اعطيني شوية لحم. اخ امي اخ. ها. ويا مي جبتها تاع السراق. هاكا. اعطيني. اخ. هات ماما. صحيت امي، راح يبارك نرقص. لا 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 نحشي نمشي خدمة اختي، تدينا دي، قالت لنا ما تدوش اللحم لا. مسكين راه جعان، خليه. خليه. ود اختك ثاني ستي لها فيليات معمرين، هيا حشميه. مسكين زوالي واش داير؟ هذيك لك يا لا يا الغلب يا غطي وجهك غطي الرجال هذيك راه طالق. ها خويا كي غير نسعنا بعد. بوعلام. واش روح هنا الراس نتاعك، روح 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 دوك نطرطق لك راسك. هيا روح هيا. شكون انت؟ زادوا في وسط انت فهمتي شكون انت يا؟ ولد صالح. شكون صالح؟ نعاود الفيرما. رخيص بابك هنا الراس نتاعو نعرفه. هيا امشي هيا طير هيا. سمحوا لي هيا. خرج جينا نطيب ولا جينا يشوفونا الشاشره. هيا خفوا خفوا. راه نقول لك هذيك البوفه هذيك والله لا واعرة. البلبوله. واه. مش ما تحشمش. عقلتي شكون؟ هذا راجل هذا. هو اللي درنا الطهارة تاعه. جاو عندي انا خواتاتها اش يقول لك؟ شنو دخلك خواتكم في عشركم زاتمين؟ قالت لي وحده ديري برقوق، قلت لها صحة، وحده ديري بوراك صحة، قلت لها ندير اللوز البرقوق، قالت لي لا ديري زريعه. يا تمر برقوق فيه مغارة، واه سميت شيخ زريعه على هذا الاخر مقال. يا ماما زيديني لحم. وليدي خلاص فاتحة عطيني شوية لحم مسكين. حموكش انا نعطي فخاضي، نعطي فخاضي اليابسين. روح اسيدي عليا هذيك. ماما واش بك؟ هذاك نقلب العقل. على انا من جيك ما تضربيش وليدي عنده روطر مسكين الله غالب. هذاك ندير لك خلاص زوايا زوايا، لا نجيب ولادنا ولا نجيب بغداد ولا غير نجيب بغداد. اسكتي دوك نقلب العاش. وهذه جالك يا بابا شريفه شريفه. طفي مدام. واش اختي؟ اختي راكي تشوفي. جبت لك الطيبة ولا جبت لك تشطحوا؟ احنا خدامه، احنا خدامه. انا خدمة عراس بزاف. شا خاصك؟ انتم جبتكم انايا باش ترقصوا، جبتكم باش تطيبوا. اختي طيبوا هذا زعما ماشي طياب، جبتي لنا بلجيشه لحم وجابت لي انا بطايون. شا ندير لك؟ وانا sérieuse انا كتشوفي فيا هنا والله ماني راكستها، والله انا حنروح. وصلنا زواوي اختي، الرجال يرشفونا كي نرقصوا. ما كاش الرجال، ما كاش الرجال اللي كسلوك. اسكتي لها الراس نتاعك تيا. اروح اروح اروح. انت شكون انت صدمي في وسط نسيوان؟ شكون انت؟ راس صالح. شكون صالح؟ وليد من؟ ولد اللي عنده الفيرما. اللي عنده الفيرما؟ باباك رخيص وباسك الدور هنا، رخيص كي انت كي باباك. هيا اخرج طير عليا هيا. ما نخرجش. ولا غير تخرج. والله ما نخرج. واش حوج دوكا؟ واش حوج؟ اخنط انا جاي مالا، اقعد واحد كي الغول مالا. يصدم في العراس هذا خاين هذا. هيا اخرج هيا اخرج. العرس غادي. اخرج جاية. تعرف بلي شفتك تشطح انت واحد الشاموتيه. ورقصت والله، ها والله لا رقصت. ايا سكتي، ايا غاولي على الراس نتاع والديكم هيا. ما جبدليش شمه، ما جبدليش شمه. صح فاتحة سني يا سني. قرية البوفات زيديني في الخلاص. العراس كاع اللي تجيبيهم انت كي الزبل، كاع العراس اللي تجيبيهم كي الزبل. يوشي الطبيعة والف وش تهبرها انا بها. خموس على بنتي. الله يبارك الله يبارك. بسقمه. شوف عروسه بالشلاغ. والله خيتك ما دارتش الفات، ولكن ديك مدورة وقصيره تقول لي تريني الاكيدو. واش قلتي فاتحة؟ لا قلت لك زعما كم راه مسقمه وتاع وقتها، اش بغيت نقول لك؟ بتدوب ليا انت راكي بكري وتاع les anciennes وخادمه معايا ال milieu. انا بنتك نوصيها، العجوزة تاعك بنتي، العجوزة تاعك الاولى تهضر معاك تقول لك منا لوزيها بسبعة، قولها طبقه طبقي، نقول لك غومو طبقي، توليك خط صبعك وراجلك، انت تحكمي، انت تلبسي، انت ترقدي، وانت تشربي، وانت تخرسي. انا عمي وبهراك يمسحوا، attention مسحوا، غير دخلي دارك بداو يمسحوا باش كي ضربوك انت ما تضربيهم. دخلي للدار شي شوية ملح، شوية مايزينا، شوية غريزيل، وبول تاع الكلب. البول تاع الكلب attention بالك تغلطي. يكون باطار داك الكلب تجي قاطعه تركتيهم الديوان. والله العظيم شنو نقول، يا ربي الله يحفظها مسقمه وتاع وقتها. يعيشك يعيشك. هيا زهره. هذا وليدي هذا الله يبارك يشطح بلا موسيقى يشطح. الله يبارك الله يبارك. اصلح عمي اصلح، انا عربي اصلح. ها يا بابا ها يا بابا. ماما دي من هي دي من هي، نزيه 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 نزيه. خبط كل صغار. واش شربت؟ واش ماما شربت البنه ماما. البنه على والديك، النصف الحرام على والديك بدلتنا ثلاث. سمحوا له مسكين السيرو باك تاع الخيار راهو دايخ شوية. زواويه زواويه. نعم اختي. ريحتها ريحه خنزه بريحه زنزين راه دايرها والله ولا قلتها لهم. بغيتي شو هذا بالدوبل يا اختي؟ هادي ديري لنا كيما عرس صحراوي تماك. هيا الموسيقى الموسيقى الطوماطيس، هيا الطوماطيس. شعلوا شعلوا شعلوا. شوية حبسوا كاع. يا سيدي الرجال الرجال الرجال. ما تحشموش. انا شفتك تصلي واحد الشاموتيه بغا نهضر معاك. اسمع، قالوا لي كاين راجل متخبي في وسطكم هنايا. يا غلبة ثاني، حاشا شو هذا؟ ولا غير كاع فيريفيتكم يا محينك. والله ما تفيريفي. راسك. والله ولدي والله شتك ولدي. هيا نوض تشحب باش نعرف. هيا نوضيتي ولا غير نوضي. هيا انا راجلي رايح ما قريب ما تركسيش. والله صاي صاي. هيا خلاص هيا شو شو هيا. هذه مرة هذه شو شو نوضيتي هيا. هاشا ورينا ورينا ورينا. زغديله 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 الانوثة. هيا خلاص شكون جات؟ هيا ريحي على الراس تاعك. هيا هيا تي هيا. روح هنا روح روح. حبس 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 ديجي حبس. كشفه كشفه. ما تحشمش واحد الشموتي ما تدوب ليا كشفوك. ما تحشمش، عيب عليك. انت وليد من؟ ولد صالح. شكون صالح؟ مول فيرما. ولا باباك رخيص طويل الراس تاعو. اليوم ندير عليكم مالا تشوف. استنى ابو علام. وشنو؟ ابو علام واش كاين؟ مالي العريس هربوا ما همش جايين. السينما ها وانتم داير عطينا تزيري بلال، عطينا هذه غلطه هذه. كاين الحل ما تخافيش، ولا غير الحل الحلول اللي كاينه. اسمع هاولي كذا، انت وليد من؟ ولد صالح. شكون صالح؟ مول فيرما. باباك ناس ملاح، مبروك عليك نزوجك بنتي. يا زهرة. هيا شطحينا على الراس تاعكم. هيا هيا اخوي خويا يقتلني. السينما نحشيها نعطوها نعطوها تخلطت الدعوة. يا بابا. ولا واش درت؟ يسهل الراس تاعو ماشي راجل. تو هيا شطح ويا. زواويه هاك لا نتفاهم هاي انت. انا ندي طماطم ساقوطك. هاي هاي لك الخط. هاي انت شدي. هاي لك دي شوية اللحم شوية بوزلوف. ام غارة. لا بوزلوف عيدك كبير اختي، قلت لي غادي ندير كاطو. معليش ندير كاطو تاع اللمبوط، ندير كاطو تاع الطابع، وندير المقاروط. هيا صاي انا ندير سفرجل. روح روح اختي روح. ماما.